اللهم إني أعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم إني أعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم إني أعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم إني أعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم إني أعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون.